السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلم على الماشي. النهاردة هكلمكم عن الحريقة في المنام. كتير مننا بيحلم بحلم الحريقة في المنام ده وبيقوم من النوم قلقان وخايف منه جدا. على فكرة هو حلم يقلق فعلا، لأن الحريقة دايما بتشير للمشاكل الداخلية في البيت أو المشاكل العائلية، الخلافات. أقصد بالمشاكل هنا الخلافات. الحريقة لو في العمل تبقى مشاكل أو خلافات في العمل، يقول لك ده قلبه أيض نار، ده جه عمل مشكلة خلى البيت حريقة، خبط الناس في بعض. فالحريقة دايما خلافات. لما تشوف حلم الحريقة ده قوم قلقان، بس استغفر كتير، تصدق، صلي وادعو ربنا سبحانه وتعالى، ربنا هيصرف عنك كل بلاء. الأحلام الوحشة يا جماعة بالصدقة تصرف إن شاء الله. خلي بالك من حلم الحريقة، والسلام عليكم ورحمة الله.